عليكم ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا لا تيريتورياليتي ديال لياس غنشوفوا لي زيكزونيراسيون غنشوفوا اقليميات الضريبه والاعفاءات الضريبيه. Donc les sociétés qu'ils aillent un siège au Maroc sont imposables à l'IS en raison de l'ensemble des bénéfices les produits réalisés au Maroc, c'est-à-dire sur le territoire marocain, même à titre occasionnel, et sur les produits les bénéfices de le droit d'imposition est attribué au Maroc en vertu des conventions fiscales. يعني les pays بيناتهم كيديروا بيناتهم des conventions fiscales باش ايفيتيو ان لونتربريز تخلص الضريبه جوج مرات، ستادير دي اتفاقيات بيناتهم باش كييفيتيو لا دوبل امبوزيسيون ديال لامبو، باش ما تخلصش الشركه لامبو جوج مرات، كتخلصها غير في واحد البي. نعطيكم كيلك اكزومبل ديال هاد لي بي اللي داير معاهم المغرب هاد لي كونفونسيون فيسكال. كاينه الالمان، كاينه بلجيكا، كاينه فرنسا، كندا، لوتريش، لاسبان اكسيتيرا. هادو غير بعض الامثله، مي لا ليست جو بونس فيها شي 70 بي، مي هادو غير كيلك اكزومبل. Donc on va distinguer entre deux types de sociétés, les sociétés résidentes et les sociétés non résidentes. Les sociétés résidentes هما اللي عندهم siège social في المغرب، المقر الشركة ديالهم في المغرب. Celles-ci sont imposables à l'IS sur la totalité de leurs bénéfices et revenus réalisés au Maroc ou à partir du Maroc. بحالاش les bénéfices réalisés au Maroc كيبيعوا des produits finis في المغرب يعني sur le marché local, et à partir du Maroc هو الكا ديال l'export. De même, toute prestation de service ne se rattache pas à un établissement stable à l'étranger et imposable au Maroc. بحال هاد les prestations de service بحال les études techniques, location de matériel, des prêts, etc. كتكون شي entreprise في المارشي في المغرب وكتسكري دي ماتيريال باغ اكزومبل، ou bien شي بنك كتسلف الناس على برا وكتيكزيجي عليهم لي زانتيغي etc. Et répéter établissement stable هو فاش كنقولوا ما عندهاش واحد ليتابليسمون ستابل. شنو هي ليتابليسمون ستابل؟ هي انه كيكون عندهم واحد السياج ديال الديريكسيون، واحد لاجونس، واحد المغازان دو فونت، واحد شونتيي دو كونستركسيون دو مونتاج. فاش كتكون شي اونتربريز كدير كدير دي بريستاسيون دو سيرفيس على برا وعندها واحد ليتابليسمون ستابل، فهاد لوكا ما كتكونش امبوزي في المغرب، كتكون امبوزي في ديك البلاد. هادو هما لي زيتابليسمون ستابل. نشوفوا لي سوسيتي نون ريزيدون، هادو كيكونوا امبوزابل سور لي بينيفيس و لي غوفوني دو سورس ماروكان، يعني الارباح اللي جايه من المغرب وبيان المصدر ديالها جايه من المغرب. بحالاش كيكونوا عندهم دي بيان في المغرب، لا بوسيسيون دو بيان او ماروك، و بيان كيديروا واحد لاكتيفيتي او ماروك ميم ا تيتر اوكازيونيل، تيكونوا تتفرض عليهم الضريبه على ديك النسبه و بيان على ديك البارتي ديال ديك الارباح اللي السورس ديالها جايه من المغرب. غنشوفوا لي زيكزونيراسيون و بيان الاعفاءات. Certaines personnes qui connaissent le champ d'application de l'IS, mais qui savent de moi de l'exonération. Et on va distinguer entre quatre types d'exonération. Il y a l'exonération permanente, إعفاءات ضريبية بشكل دائم. Temporaire, يعني غير بشكل مؤقت. كاين l'imposition temporaire auto réduit، تطبقوا عليهم دي طو réduit، واحد لي طو كيكونوا مخفضين. Et l'imposition permanente auto réduit. Les exonérations permanentes ولا الإعفاءات بشكل دائم، l'article 6 du code général des impôts عطي واحد لا ليست اللي فيها بريسك شي 34 اورغانيزم اللي معفيين دون فاسون بيرمانون من لياس. انا ما غنعطيش لا ليست كامله، انا نعطي غير بعض الامثله، مي غنخلي لكم اللين ديال الكود جينيرال دي زامبو في الديسكريبسيون، تيليجارجيوه وقراو لارتيكل 6 وانتم غتلقاو لا ليست كامله. غلقاو لا فونداسيون حسن 2، غلقاو لا ليغ ناسيونال دا ليت كونتر لي مالادي كارديوفاسكولير، غلقاو لا فونداسيون الشيخ زايد بن سلطان، غلقاو فونداسيون محمد 5 اكسيتيرا. هاد لي زورغانيزم تيتعفاو من لياس، اي ليطا او بيان البوفوار بوبليك هما اللي كيعطيوهم هاد لي زيكونيراسيون، هما اللي شاك اني كيخرجوا دي لوا فينونس اللي كيكونوا فيهم هاد لي زورغانيزم لي اكزونيري دون مانيير بيرمانون. نشوفوا لي زيكزونيراسيون طومبورير، يعني الاعفاءات المؤقته. بعض لي زونتربريز كيستافدوا من لي زيكزونيراسيون بوندون واحد البيريود، اي ابري كيتابليك عليهم واحد لوطو ريدوي. بحال لي سوسيتي اكسبورتاتريس. لي سوسيتي اكسبورتاتريس تيتعفاو من لياس بوندون 5 مي اتونسيون، هاد الاعفاءات كيتابليكاو على الشيفر دافير رياليزي اون دوفيز، يعني غير على الشيفر دافير على الاكسبورتاسيون. حيت تقدر تكون هاد لونتربريز مثلا كتبيع دي برودوي في المارشي لوكال اي كتصدرهم او ميم طون، مي لا بارتي ديال الشيفر دافير ديالها اللي جايه من لي برودوي اللي كيتباعوا في المارشي لوكال ما كتطبقش عليهم هاد ليكزونيراسيون، غير على الشيفر دافير على الاكسبور ولا على الشيفر دافير اون دوفيز. اي ابري ديك ليكزونيراسيون ديال 5 كيطبق عليهم واحد لوطو ريدوي ديال 17.5%. اي بارمي الحوايج الجداد اللي جا بهم لا لوا د فينونس ديال 2019
ان لا ترونش الثانيه اللي كانت كتابليكا عليها 20%، لا ترونش ديال 300,000 حتى المليون ديال الدرهم كان كيتابليكا عليها واحد لوطو ديال لياس ديال 20% في 2019، ولا كيتابليكا عليهم 17 ادمي، ولا كيتابليكا عليهم نفس لوطو ريدوي ديال اللي كيتابليكا على لي زونتربريز اكسبورتاتريس. دابا نشوفوا هادشي اون ديتاي فاش نوصلوا للشابيتر الثالث ديال لا ليكيداسيون ديال لياس. دو ميم عندنا لي زوتيل حتى هما كيستافدوا نفس لافونتاج، 5 ans d'exonération pour le chiffre d'affaires réalisé en devise et après واحد لوطو ريدوي كيتابليكا عليهم ديال 17,5. Les résidences hôtelières, les maisons d'hôtesse, les campings, caravanes et les auberges حتى هما تعتبروا des entreprises hôtelières تتابليكا عليهم نفس l'avantage يعني نفس l'exonération ديال 5 ans et après l'imposition auto réduit ديال 17,5. Les entreprises اللي كيكونوا في les zones franches d'exportation هما des entreprises اللي كيكونوا كيديروا غير l'export، يعني l'activité ديالهم كيديروا غير l'export ما كيديروش les ventes ديال les produits في المارشي لوكال، غير كيصدروا. هادو كيستافدوا من l'exonération totale ديال لياس pendant 5 ans et après كيطبق عليهم واحد لوطو ريدوي ديال 8.75% 8.75% pendant 20 ans. عندنا لي سوسيتي ايونو ستاتي سي اف سي كازابلانكا فينانس سيتي، هذا كيتعطى لي زيتابليسمون دو كريدي لي اسيرونس لي سوسيتي لي سياج ديال لي سوسيتي انترناسيونال تيتعطاوهم هاد لافونتاج فيسكال انهم كيكونوا اكزونيري من لياس بوندون 5 بروميير اكزيرسيس، وكيطبق عليهم هاد لوطو ديال 8.75% دون مانيير بيرمانون. لامبوزيسيون تومبورير اوتو ريدوي، شفنا قبيله لي زونتربريز اللي كيكونوا اكزونيري بوندون واحد لا بيريود اي ابري كيتابليكا عليهم واحد لوطو ريدوي. دابا غنشوفوا لي زونتربريز اللي ما كيكونوش اكزونيري مي كيتابليكا عليهم واحد لوطو ريدوي بوندون واحد البيريود. بحال لي زونتربريز ارتيزانال اللي لا برودكسيون ديالهم اي لو ريزولتا دان ترافاي اسونسييلمون مانويل. يعني باش تكون اون انتربريز ارتيزانال تقدر تكون تقدر تكون une question sous forme c'est quoi une entreprise artisanale. Une entreprise artisanale هي la production ديالها est le résultat d'un travail essentiellement manuel. عندنا les établissements privés d'enseignement de formation professionnelle، عندنا les sociétés sportives et عندنا les promoteurs immobiliers ولا المنعشين العقاريين. هادو كيستافدوا من واحد لوطو ريدوي ديال 17,5% pendant 5 premiers exercices pendant 5 ans. عندنا لامبوزيسيون بيرمانون اوتو ريدوي، هذه ما فيهاش بزاف، فيها غير لي زونتربريز مينيير اكسبورتاتريس، ماشي لي زونتربريز اكسبورتاتريس عاديين، لي زونتربريز مينيير اكسبورتاتريس يعني اللي كيصدروا اش كيتسموا بالعربيه شركات المناجم. هادو كتابليكا عليهم دون مانيير بيرمانون واحد لوطو ريدوي ديال 17.5%. لا نوسيون دو ديبي داكتيفيتي، هاد لا نوسيون مهمه، سيتي ان كيسيون ديكزامان العام اللي فات. سي كوا لو ديبي داكتيفيتي؟ جينيرالمون لو ديبي داكتيفيتي بور لي زونتربريز اندستريال اي كوميرسيال هو البروميير اكت دابروفيزيونمون. الا عقلتو على الكونت اناليتيك كنا شفنا واحد السيكل فيه 3 ديال لي فاز. كاينه لابروفيزيونمون، بروميير فاز ديال لابروفيزيونمون، بارتي الثانيه لا فاز ديال لا برودكسيون et après la phase de distribution pour les entreprises industrielles. Donc généralement premier acte le début d'activité ou le premier acte d'approvisionnement يعني فاش كدير l'entreprise les achats de matières premières ou bien les achats de marchandises. Il est une entreprise commerciale, il est une entreprise اللي كدير غير service. Le début d'activité هو la première prestation de service. Pour les prestataires de service, le début d'activité c'est la première prestation de service. Il y a des définitions particulières pour les entreprises exportatrices. Le début d'activité est la première exportation, c'est-à-dire le premier acte d'export. Et par exportation de services, on entend toute opération exploitée ou utilisée à l'étranger. ردوا البال لهاد les définitions راه كيتحطوا في les examens. Et que les entreprises hôtelières. Pour les entreprises hôtelières, le début d'activité est la première opération d'hébergement réalisée en devise. غنشوفوا في الفيديو الجاي غنشوفوا لا نوسيون او بيان الشابيتر الثاني ديال لا باز امبوزابل.